بعض المرات الا بغيتي تعذب شي واحد خاصك غير تقول ليه الحقيقه اللي هو ما عارفهاش. غير تجيك هاد القضيه اللي قلت لك دابا ماشي لوجيك وما عندها ثمانه، حيت من صغرنا ومن ايامات كنا كنقراو لصقوا لينا في الدماغ عندنا باللي خاصنا ديما نقولوا الحقيقه كما كانت الظروف وكما كانت السيتياسيون اللي حنا فيها. ولكن الا كانت هاد الحقيقه غادا تخلي الحياه نورمال ديال شي واحد ما تبقاش نورمال، وإلا كانت هاد الحقيقة غادا تبدل العيشة والطريقة اللي منظم بها شي واحد حياته، واش خاصنا نقولوها؟ واش نيت خاصنا نقولوا الحقيقة في هاد الحالة، ولا خاصنا نخليو داكشي بيننا وبين راسنا ونخليو بنادم غافل وعايش حياته عادي؟ هاد الهضرة اللي عاد قلت دابا غتخليك تعرف بلي أخطر سلاح تقدر تخدم بيه ضد شي واحد هي ديك الحقيقة اللي انت عارفها عليه. حيت هاد السلاح ما غاديش يسيل ليه الدم ولا غادي يفضيه، لا، هاد السلاح كيقلب البنادم السيستم ديال العيشة عنده وكيدوزو من المرحله ديال ستابيليتي لديك المرحله ديال لانستابيليتي. وباش تعرف هاد الشونجمون اللي داوي عليه شحال خايب غندوي لكم على البلان اللي خلى الحقيقه تكون هي لانترو ديال هاد البارتيه. تخيل واحد عاش عمره كامل وهو كيحسب لي بلي الجوج اللي حل عينيه عليهم هما با وامو الحقيقيين، ومن بعد عرف بلي غير مربينو. تخيل واحد عاش حياته كامله كيعذب ويقتل في الناس، ومن بعد يعرف بلي هاد الناس كيجري في عروقو نفس الدم اللي كيجري في عروقهم. تخيل تعيش عمر وانت يحساب ليك راك يهودي، ومن بعد تعرف راك ولد هاد البلاد اللي هدموها اليهود وخلاو فيها غير اللي بغاو. واش حسيتو بدريس ولا مازال؟ واش عرفتو شحال ما حاملت راسو دابا ولا لا؟ واش عارفين بلي داك العصب اللي حاس بيه غيكون طافي ليه العينين ومكحل ليه القلب عنده؟ وهادشي علاش ما خليتش لها انت رفادي يفضيو واخا هز ليا سلاح وحطو ليا عند راسي. حيت دريس اي حاجه يديرها دابا واي رياكسيون تجي من عنده خاصني نتقبلها، حيت السلاح اللي ضربتو بيه الخوت خايب وخايب بزاف وضربتو قصح من ضربة المضى. دريس بقى حاط سلاحو عند راسي وكلمة وحدة اللي كيعاودها: علاش قلتي لي هادشي؟ وراه باين على السو ولا الخوت، حيت كما قلت لكم هادشي اللي عطيتو ماشي غير حقيقة عادية، كنهضرو على حياتو كاملة اللي غادا تقلب وتبدل. هنا دريس خدا قرار باش يدير ديك الحاجة اللي كنت كنتسنى هذا شحال، يعني كنت كنقرا فيهم حاجة وحدة واللي هي القرطاس، وراه باين في راس من باغي يخرج هاد القرطاس. انا واخا هادشي كامل اللي طاري بقيت كنقول الدراري ما يتيريوش، ماشي حيت خايف على هاد خونا اللي قدامي من الموت، لا، ولكن حيت بيني وبين راسي بغيتو يدير معايا هاد البليزير، بغيتو يخليني ما نوصلش لداك النهار اللي هاز لي الهم بحال الهم اللي هازو لنهار الصراط، بغيتو يخليني نتفادى داك الانتقام اللي خاصني ننتقمو، وماشي من اي واحد، لا، من خويا. هادشي علاش حبستهم، هادشي علاش فاش كنت كنعرف بلي شي واحد فيهم غيتيري في دريس كنت كنغوت عليه بجهدي كامل باش يحبس، حيت حتى واحد فيهم ما حاس بيا وتا واحد فيهم ما عايش داكشي اللي عايشو عندنا. هنا دريس اكتيفا البيستو، وانا غمضت عيني ووجدت راسي لديك لافا اللي وصلات. غمضت عيني وقلت لفاروق في خاطري: انا جاي عندك، انا جاي عندك الوليد، انا جاي. في هاد اللحظه غوت دريس على جهدو وخرجوا 3 ديال القرطاسات اللي سمعت صوتهم واللي معاهم عندنا ما تفاداش داك النار، حيت في العالم ديال السلاح الا سمعتي صوت القرطاس عرف راه ما جاتش فيك، حيت اللي كيقتلو السلاح ما كيسمع الصوت وتا كيطيح غارق في دماياتو. حليت عيني في دريس لقيتو تلاح فوق الكرسي اللي حدا البيرو عندي وحط سلاحو. هزيت راسي للسقف وقشعت لاطراس ديال داك القرطاس اللي خرج خونا، موراها شفت فيه وقلت ليه: علاش ما درتيهاش دريس، علاش؟ هز راسو فيا مورا ما سمعت 2 كلمات. انا قلت ليه: ما غاديش تفهم، غير تسارح باش ندويو. ومشيت ريحت في البيرو، دويت مع الهانتر وفهد غير بعينيا باش يخرجوا، وهزيت السلاح ديال دريس عطيتو لفهد وقلت ليه: حيد هذا من هنا. فاش ما دارهاش في المره الاولى عمرو باقي يديرها. ونيت الحاله اللي كان تخليها دريس مستحيل تخليه يدير شي حاجه اخرى من غير يسمع الهضره اللي محتاج يسمعها من عندي. عطيتو واحد 5 ديال الدقائق تيجمع فيها راسو شويه، وانا جبت صوات امو وبا الحقيقيين من المجار اللي قدامي وحطيتهم فوق البيرو ودفعتهم قدامه، وهاز التصاور بداو دموعو كيتلاقاو وكيطيحوا. خليتو انا على خاطرو، حيت ما كاينش اللي غادي يحس بيه في هاد الحاله قدي انا. فراق الوالدين صعيب بزاف، واللي مجرب هو اللي غادي يعرف دريس باش حاس دابا. صافي نضت انا وقفت قدام واحد المرايه كاينه هنا باش نخلي خونا يتفش على خاطرو، وكانت هذه اول مره غنشوف راسي قدام المرايه مورا اكثر من 3 سنين. الا قلت لكم ما عرفتش راسي واش غادي تيقوني؟ ما كنهضرش على الشكل ديالي، لا، وجهي باقي هو. ما عرفتش راسي واش داك عدنان اللي باغي غير يمتى يتلاقى مع خوه واول حاجه يديرها هي يزرع ليه القرطاس في راسو
ويطفي ديك العافيه اللي سنين وهي شاعله ليه في قلبه. وما عرفتش راسي واش انا هو داك عدنان اللي باغي غير يسول خوه سؤال واحد، سؤال اللي عمره هو كياكل ليا في خاطري: علاش ادم؟ علاش اخويا درتي هكا؟ واخا عارف هاد السؤال ما عنده جواب، وما كاينش شي حاجه اللي غادا تبرر داكشي اللي دار ادم، ولكن باغي نشنق عليه ونغوت عليه بجدي كامل. علاش ادم؟ علاش؟ الشخصيه الثالثه اللي بانت في المرايه هي داك عدنان اللي باغي يسمح في هادشي كامل ويمشي غير عنق حسنه ويشم ريحتها ويطلق من هاد الانتقام ومن هاد الوسخ كامل، ويعيش داكشي اللي بقى ليه في عمره غير مع الوالده عنده، ويعاود ليها كاع داكشي اللي داز عليه. وهذه هي النهايه الزوينه اللي كيتسناها كلشي. ولكن ماشي اي قصه كتكون النهايه ديالها زوينه الخوت، وداكشي كيكون غير في الافلام. اما قصه عدنان فالفينال ديالها باين، ولكن ما تعرف الاقدار شنو مخبيه تاني. وهنا مورا ما بانوا هاد الثلاثه ديال الشخصيات في المرايه وانتم تاكدتوا مره اخرى باللي الفينال ديال هاد القصه ممكن تكون عنده طريق وحده، هنا كان خاص ترجع الشخصيه الرئيسيه واللي هي عدنان اللي خاصو يقضي الميسيون اللي عنده ويكملها باش ما كان. في هاد الوقت كان دريس تفش وكان خاص تبدا الهضره ديالنا. جيت ريحت ونفاس معاه وبدات هضرتنا. خويا دريس، كان خاص ضروري تعرف هادشي، وكان خاص ضروري تحل عينيك وتعرف كيفاش هاد الناس داروا في والديك هكاك، وكيفاش انت عايشوك عمر وانت كتقتل في خوتك. وعلاش بالضبط اختاريتي هاد الوقت باش تقول لي هادشي؟ علاش ما قلتيش فاش كنتي مازال في حبس الظلمه؟ كل حاجه كتجيب وقتها خويا دريس، وفي داك الوقت انا براسي ما كنتش عارف هادشي. لي زانفو اللي وصلوني عليك في الاول كانت فيهم غير سميتك وداكشي اللي باين عند كلشي، اما هاد الجديد اللي وصلتو ليك فراه يلا عرفتو حتى انا. قول لي يا دريس، باش حاس دابا؟ حاس براسي باغي نحرق كلشي بديك العافيه اللي حاس بها دابا. حاس براسي باغي نفضي ونعذب اي واحد دار فيا هكا. حاس براسي باغي نتفرقع وشحال من حاجه كدور ليا في راسي. باقي كنتسناك تقول لي علاش اختاريتي هاد الوقت باش تقول لي هادشي. عارفك انت ما كديرش شي حاجه غير هكاك، وعارفك عندك شي حاجه كدور لك في راسك. داكشي اللي عندي باقي عليه الوقت باش تعرفو، ولكن غنسولك سؤال واحد وجاوب عليه بلا ما تفكر بزاف. سول كنسمع. واش الا قلت لك غنعطيك فرصه باش تنتقم من اليهود اللي داروا فيك هادشي، ولا عطيتك فرصه باش تحرق دوك الناس بالعافيه، واش غتعطي الولاء ديالك ليا؟ انت غير جرب وشوف. ولكن بغيت منك واحد الحاجه قبل باش نولي معاك 100%. طلب السي دريس، بغيت الناس اللي انت خدام معاهم يشوفوا كيفاش يديروا ويجيبوا لي السميات ديال اليهود اللي قتلوا الوالد والوالده الحقيقيين. غتقدروا تحضروا هادشي ياك؟ واخا طلبتي شي حاجه صعيبه، ولكن اعتبروا ما عندك ادريس. يلا نهضروا مورا ما تجيب لي هادشي اللي قلت لك اخويا. بحال هاد لي ميسيون خاص يكونوا عندك بزاف ديال لي ريزو باش يوصلوا لك لي زانفو اللي غادي تحتاجو في اي وقت غادي تبغيو. وفي الحاله ديالنا حنا كان السي عزيز هو اللي كيدير هاد الخدمه. دريس هادشي اللي طلب كنت انا دايرو في بالي وعارفو شنو باغي يدير، وماشي صعيب حتى نتوما تعرفوا شنو كيدور ليه في راسو. هو قال باللي حاس باللي العافيه شاعله ليه في قلبه، وهاد العافيه اللي شاعله في القلب حاجه وحده هي اللي كتبردها، وهي تسيل دم خوتنا اللي شعلوها. هنا غيكون بان لكم علاش دويت على لي ريزو وعلاش دويت على السي عزيز، حيت الميسيون اللي باغيها تقدا واقفه على دريس. ودريس باش يولي معانا خاصو السميات ديال خوتنا اللي قتلوا ليه والديه، يعني السي عزيز خاصو يلقى كيفاش ويجيب لنا سميات هاد خوتنا. واخا هادشي داز عليه بزاف ديال الوقت، ولكن خاصو يلقى كيفاش يدير. مورا ما خرج دريس دويت مع المعلم ديالنا وقلت ليه اش كاين، تا هو قال لي راه هادشي داز عليه بزاف ديال الوقت، ولكن قال لي باللي غادي يلقى كيفاش يدير باش يحضر لينا هادشي. المهم اكدت عليه باللي هاد الدوسي زربان عليه، وتا هو قال لي يكون هاني. ومورا هاد النهار بدا الوقت شاد الطريق وهو ما مسوقش لبنادم، واصلا الوقت فاش كيبدا شاد الطريق وما كيتسوق لحتى واحد. داكشي باش غير شد مع الطريق وحاول دير الماكس ديال داكشي اللي راسمو في بالك، حيت نهار غادا تجي نوبة ورقتك باش طيح ما غاديش تزادك ثانيه وحده في عمرك. وراه الا بانت المعنى لا فائده في التكرار، وكيبان لي المعنى راه وصل ليكم. السي عزيز كان خاصو 48 ساعه باش يوجد لي داكشي اللي بغيت، وتا انا مع وصلني الفيشي ما عيطت لدريس باش يجي لعندي، وتا هو بحال الا كان كيتسنى غير في ديك لابيل ديالي. عطيتو الدوسي وقبل ما يمشي يدير داكشي اللي في راسو قلت لي حاجه وحده: عرفت تختار الوقت والبلاصه اخويا دريس. والفنان فينا راه هو اللي ما كيخليش لاثار موراه. هو عرفني شنو قصدت، حرك راسو وقال لي فاش نكمل هادشي غتلقاني عندك تاني. ونيت
خونا كلمتو بنت فمو، مورا 24 ساعة لقيتو قدامي وحوايجو عامرين دم. البلان اللي بين نقدرو نعرفو شنو دار، بقى كيشوف فيا ونطق بكلمة وحدة: دابا العافية بردات اخويا، دابا العافية بردات. انا نط عندو، حطيت يدي على كتفو وقلت ليه بصحتك، وعلى الله تاني وصل النهار اللي غادا تبرد فيه العافية ديالي. وعرفتو ما غيفهم والو، ولكن هاد الكلمة جات في اللسان وقلناها. عيطت على فات، قلت ليه عطي لدريس حوايج نقيين ويوريه بلاصة الدوش فين كاين، ودويت مع دريس قلت ليه دوش ورجع عندي باش نكملو هضرتنا. انا رسميا كان دريس رجع واحد منا، بقات غير ايطاب وحده وهاديك بلانا قريب. صافي تسنيت خونا تكمل ودوش وتسارح، وعارفو دابا هو اللي غادي يجي يهضر معايا، حيت غادي يكون باغي يعرف شنو كاين تحت راسي. انا بقيت مريح في البيرو، عندي تسمعت صوت خطاوي، دورت ليكرون ديال البيسي اون فاس معاه، وانا حطيت راسي على الكرسي وبقيت كنسمع صوت خطاوي كيقربو دقه دقه تتحل الباب، وجا ريح في البلاصه فين محطوط البيسي، بقى كيقلب في هادوك لي فيشي اللي خليتهم محلولين باش يقراو. وهاد لي فيشي هما ديال الميسيون اللي داير عليها اللعب كامل. هو خدا وقته، حتى انا بقيت حاضي الملامح ديال وجهو كيفاش كانوا كيتبدلوا دقه دقه، حتى هو غيكون عرفني شنو باغي ندير. المهم فاش كمل داكشي في القرايه، سد البيسي وبدا كيشوف فيا وكيضحك غير بشويه. تسالى عاد بدينا هضرتنا. سي دريس كيفاش كتحس دابا؟ حسن من الاول اخويا. قول لي، مازال دابا ما عرفت سميتك. سميتي عدنان، ولكن بقات عيط عليا الناب اخويا دريس. هادشي اللي كنشوف قدامي راه كبر من ديك العمليه ديال الهروب اللي درتي في حبس الظلمه، على ما فهمت بلي انت باغي تدخل باش تخرج شي معلومات لدوك الناس اللي انت معاهم ياك. واش واعي بهادشي اللي ناوي دير؟ واش واعي بلي صعيب تدخل وتخرج حي، ولا باش نقولوا الهضره اللي خاصها تتقال، باش تدخل تما وتخرج عادي خاص عزرائيل يكون ساني ليك بلي عمرو غيقبط روحك. ترى عزرائيل غيدير الزوين الا قبط ليا الروح اخي دريس. خلينا من هادشي دابا. واش عندك شي حاجه باغي تقولها ليا قبل ما نبداو هادشي؟ بغيت مرتي وولادي يبعدوا من هنا وتلقاو كيفاش تامنوهم الا طرات ليا شي حاجه، وديك الساعه عاد نقدروا نبداو. غدا اعتبر ولادك ومرتك غيديروا اوت من هاد البلاد اخويا دريس، ومن هاد الناحيه غير كون هاني. شنو المطلوب مني دابا اخويا الناب؟ خاصك تعرف بعدا بلي هاد الهضره اللي غتسمع دابا، خونا اللي هربتو ديك النهار ما درتش فيه الثقه وما قلتهاش ليه، وانت دابا غنعطيك راس الخيط اللي غنبدا به. علاش هادشي اخويا عدنان؟ حيت هذاك يهودي، اما انت دمي ودمك واحد، والقضيه ديالنا وحده. ابار فلوس اللي غادي تاخدها، عارف مازال العافيه شاعله في القلب عندك، وعارف مازال باغي دير شي حاجه باش تبرد ديك العافيه ديالك. انا معاك اخاي الناب، وفي مخرج هادشي غتلقاني معاك. فاش كيحلك شي واحد عينيك على شي حاجه اللي كنتي غافل عليها، كيوليو عندك جوج احتمالات ما عندهمش الثالث: يا اما تكرهو حيت قال لك ديك الحقيقه اللي قلبات لك حياتك سفاله عليها، وانا كتكون معذور وتا واحد ما يقدر يلومك ولا يقول لك علاش حقدتي. هذا الاحتمال الاول الخوت. اما الاحتمال الثاني هو تولي تعز خونا وتولي تعزو بزاف كاع، حيت من واحد الناحيه واخا الحقيقه كتكون قاصحه بزاف، ولكن شي مرات كتكون احسن ب1000 درجه من انك تبقى حياتك كامله عايش غافل. وهذا الكا هو اللي كنختارو دريس. دريس قرر يعطيني الولاء ديالو ويولي يعزني، حيت بالنسبه ليه انا هو داك خونا اللي خرجو من الغفله ديالو. وهادشي علاش انا كنت كنقلب. هنا غندوزو للسؤال اللي غيكون طاح في بال الاغلبيه ديالكم: شنو الدور ديال دريس في هادشي كامل؟ وباش نجاوبوا على هاد السؤال غادي نرجع بكم لديك لاليست ديال الرموكات والكاميوات اللي كيدخلوا لديك القاعده. الحاجه اللي لاحظت باللي مره في 3 شهور كيدخل واحد الرموك اللي كيدي لهاد القاعده الماكله اللي كيحتاجوها الناس اللي خدامين تما. هذه هي الانف الوحيده اللي كانت عندي. هنا كنت محتاج واحد اللي خدام تما، وباش نكونوا لوجيك مستحيل نلقى شي واحد من ديك القاعده وغادي يقبل يخدم معايا، وهادشي كنت عارفه. في هاد البيريود كنت محتاج شي واحد على الاقل عارف البروتوكولات اللي كيطراو في هاد العمليات ديال الترونسبور، وممكن كاع يجيب لينا دي زانفو من عند المعارف اللي عنده يقدروا ينفعونا. هنا طاح لي دريس في البال اللي واخا كان خدام في الحبس، ولكن بحال هاد العمليات كيكون عندهم بروتوكول واحد، ولا نقولوا داكشي كيكون مشابه. وهادشي علاش دريس معنا دابا، حيت محتاج نعرف داكشي كيفاش كيطرا باش حتى انا نعرف كيفاش غادي نلعب، حيت هاد الرموك هو الفرصه الوحيده ديالنا باش ندخلوا تما. دريس فاش قلت ليه المطلوب منه قال لي يعطيني 3 ايام باش نجيب لك داكشي اللي غينفعك، وتا انا قلت ليه خذ وقتك، حيت هادشي ماشي ديال الزربه وخاصك تقادو على خاطرك باش تعرف كل خطوه من ديالك فين غادا تكون.
3 ايام اللي طلب دريس بدات غاده اللي فيها انا ولا انت كنا كنترينيو غير على السلاح. حيت هاد العمليه محتاجاك تكون كطيح بقرطاسه وحده وما تكونش كتزقل، حيت خوتنا اللي غنكونوا وسطهم ما عندهمش المصطلح ديال الزقيل في القاموس ديالهم، وإلا دارك في دماغه هو السلاح قبل منك غير وجد راسك لجهنم الصاد. 3 ايام بدات غاده وكتنقص دقه دقه، وكما فيت قلت لكم الوقت ما عمرو حبس شي نهار طريقه وما عمرو غادي يحبس شي نهار، فغيقضي غير هذاك الصاد واستافد من كل ثانيه ديالك، حيت فاش غادا تجي نوبتك ما غيرحمكش الوقت كما ما رحمش هذوك اللي قبل منك. فاش تقاد ديك 3 ايام لقيت دريس قدامي ثاني في البيرو، ما قويناش الهضره والسلام بزاف وديريكت دخلنا في المفيد. خويا دريس بلا ما نضيعوا الوقت ياك ديريكت ندخلوا في المهم، قول لي جبتي شي حاجه اللي تقدر تنفعني؟ غادي نقول لك داكشي اللي لقيت وديك الساعه شوف واش غادي ينفعك ولا لا. قول لي بعدا باش نبدا لك بالخايب ولا بالزوين؟ سير سمعنا الزوين هو الاول السي دريس. ترونسبور جاي بقات ليه 15 يوم، الرموك كيشد طريقه في الطراجي الصحراوي، كيكونوا 3 ديال الناس في الرموك وما تسمعش 3 تقول راهم شوافريه، ال3 من احسن الناس اللي مدربين على جميع انواع السلاح، يعني اللي غينفذوا ديك العمليه السي عدنان خاص يكونوا في نفس النيفو ديالهم. الحاجه اللي زوينه هو ان خوتنا كيكونوا ملتمين، يعني الا بقيتو حيين وقدرتوا تخطفوا الرموك غيسهل عليكم بزاف تدخلوا لداخل، حيت غادي تحتاجوا ديروا غير الالتمات ديالو. الا كان هادشي هو الزوين عندك، الخايب كي غادي يكون؟ الخايب هو داك الرموك كيكون ليه واحد السيستم ديال السيكوريتي خايب بزاف، الا خوتنا حسوا بلي داك الرموك غيتخطف ولا راه شكوا غير شويه بلي ما غيقدروش يبقاو حيين وهما محاربين معاكم، كيديروا داكشي اللي كدير العقرب الا دارت بها العافيه، يعني كيشتو كلشي اخويا دريس، كينتحروا ياك. وماشي غير هادشي اخي، وراه ما كيشتو الرموك كيجيو دي درون اللي كيكملوا الخدمه وكيمحيو الاثار ديال داكشي اللي بقى، صوارا خلي كيردوا ديك الارض كحله، وكحله بهذا المعنى الحرفي ديالها. يعني خاصني نلقى كيفاش في داك الوقت اللي نكونوا كنديروا فيه العمليه يكون هادشي مديزاكتيفي. الا بغيتي هادشي اللي كيدور في راسك يصدق خاصك ديزاكتيفي هاد السيستم في الوقت ديال العمليه اخويا الناب. وهادشي اللي قلتي لي ما فيه حتى حاجه زوينه اخي دريس، قاص احسن من كذاب اخي الناب، قاص احسن من كذاب. ورا هادشي اللي قال دريس زدت تاكدت بلي هاد الميسيون البورسونطاج ديالها باش تصدق غادي وكينقص مره مورا مره، حيت وليت قدام حرب على برا وحرب لداخل. الحرب ديال الداخل راه باينه هي فاش غندخل لديك القاعده، اما الحرب اللي على برا هي اللي خاصنا نربحها باش ندخل بداك الرموك لداخل، حيت هو البلان الوحيد اللي عندي واللي بقى ليا باش نوصل تما. في هذا الوقت كان خاصني كيفاش وسط هادشي كامل اللي كيقول بلي هاد الدخول لهاد القاعده مستحيل نلقى كيفاش نديرو نخليه ممكن، حيت ما يمكنش هاد الوقت كامل اللي خديت باش نقاد لعبي ونجي حتى لدابا ونلغي هاد العمليه. في الايام اللي جات من بعد ريحت مع اسحاق وحاولت نفهم منه كيفاش كيخدموا هاد لي سيستيم ديال السيكوريتي اللي دوا عليهم دريس. هو سولني علاش باغي نعرف هاد لي زانفو، ولكن انا ما عطيتوش راس الخيط ودريبليتو وقلت لي غير بغيت نعرف واش كيكون بحال هاد القواعد العسكريه. المهم خديت منه داكشي اللي بغيت غير بالفن، حيت ما كنديرش في هاد خونا الثقه وما عمرني درتها فيه وما عمرني غادي نديرها فيه، حيت هاد التريكه موسى اللي منهم ونبي عليهم وداروا عليه، عاد انا اللي غير عبد ما غاديش يغدروني. المهم من دوك لي زانفو اللي خديت قدرت نعرف بلي داك السيستم تقدر دير ليه تشويش وما يخدمش، ولكن عندك غير 5 ديال الدقائق ومورا هذاك التشويش ما كيبقاش خدام وما كيبقى نافعك بوالو. يعني خاص نفضيو 3 من الناس اللي مدربين احسن تدريب في 5 ديال الدقائق. ولكن كما كان كيقول فاروق، الحرب ماشي ديما كيربحها هذاك اللي صحيح، لا الحرب بعض المرات كيربحها هذاك اللي ذكي واللي كيعرف يخلي داكشي اللي ضده يولي معاه. وهذا البوان عقلوا عليه مزيان، حيت غادي تعرفوا علاش ذكرته، ولكن ماشي دابا، فاش غادي يجي وقتها غتفهموني مزيان. حتى هنا كنت تقريبا صافي وليت واجد باش نبدا نطبق داكشي اللي كنت مخطط ليه، واللي الفاز الاولى ديالو هي تخطف داك الرموك. دويت مع المعلم عزيز وقلت ليه راه خاصني البلان اللي غيدير لي التشويش في ديك 5 ديال الدقائق، واللي خدمته هو ديزاكتيفي كاع لي كوموند اللي كيكونوا خدامين بلي زوند راديو، ولا نقولوا غير كيدير ليهم لي بارازيت اللي بهم ديك الكوموند، ولا الفورم ديال اللوند اللي كتوصل الكوموند فاش كتكون وصلات للبومب كتكون وصلات مبدله، والبومب كتقرا باللي ماشي هي هذه الكوموند ديالها، وهاد البومب ما كتخدمش. عارف باللي ماشي كلشي غيكون فهم هاد البارتيه، ولكن باش نسهلها لكم اعتبروه باللي في بلاصه ما البومب يوصلها ميساج كيقول لها خدمي، حنا غنخليو داك الميساج يوصل غلط، وما عندكم علاش تعذبوا راسكم مع هادشي باش تفهموا. ديروا في راسكم حاجه وحده، باللي الناب عنده غير 5 ديال الدقائق
وما عندوش من غيرها، وإلا ما خدمش بها كلشي غادي يتضرب في الزيرو. في هذا الوقت كنا دقه كنقربوا لذاك النهار اللي غنديروا فيه الميسيون. اسحاق كلفتو بالخطه ديال الهروب ديالنا اللي باغا نرجعوا لروسيا، ولا هذاك اللي غيبقى حي غادي يرجع به لروسيا. دريس مورا ما عطاني داكشي اللي كان خاصني، تفرسات لي واحد لاصوم ديال الفلوس وخرجت لي عائلته من هاد البلاد وكلفتو باخر ميسيون اللي ما غاديش يكون فيها بزاف ديال الريسك. اما فاد فحاولنا نقنعوه باش ما يدخلش معنا لديك القاعده، ولكن خونا دمو سخون وشاد في القضيه ديالو بايديه ورجليه وما عندوش مشكل يموت لداخل معنا. فتا انا درت ليه خاطرو وعطيتو الضوء الخضر باش يدير داكشي اللي بغاتو خاطرو. وهادو هما اهم الحوايج اللي طراو في هاد المده اللي كنا كنتسناو فيها نهار العمليه يوصل. ستريس اللي وصلنا ليه في اخر 24 ساعه وصل الماكسيموم ديالو، بالخصوص الهانتر، حيت كان حاس باللي النهار اللي كنت دويت ليه عليه قبل ما نجيو لهاد البلاد قرب ولا نقولوا راه وصل، ولكن داير هادشي في الحساب. وواخا يوصل ما غاديش نخلي الفينال ديالنا يكون على ايد واحد فينا. الا نسيتو غنفكركم باللي قلت لهانتر باللي يقدر يجي شي نهار وكل واحد فينا يسلاحو على الاخر، ولكن واخا يطرى هادشي الهانتر غادي يخرج حي من تما وهو فات. وإلا كان شي واحد غادي يموت غدا فهو انا، حيت هذا هو الفينال اللي لوجيك وطريق الانتقام ديالي غيكملها الهانتر مورايا. هنا كان وصل الليل واللي كنت داير فيه مع دريس نيت باش يجي لعندي باش نزيد نشرح ليه البلان اللي كلفتو به. وصلوا الهانتر للبيرو عندي وتحرك في حاله. خونا ريح ونفاص معايا وكنشوف في عيني الدموع اللي فيهم واللي كيتسناو غير كلمه مني باش يطيحوا. انا كان خاص واحد فينا يزرف في الهضره باش تا واحد منا ما يبين الضعف ديالو قدام الاخر، ودريس كان هو اللي زرب ودار داكشي اللي ما قدرتش انا نديرو. علاش باغي دير هكا خاي عدنان؟ الفينال ديالي هكا خاصو يكون، طريقي ترسمات من الاول على هاد الاساس اخويا دريس. واش عارف ديك البومب اللي في الرموك واللي ناوي تفرقعها راه غادا تمحي كلشي؟ عارف اخي دريس، وعارف باللي انا غنموت تما، ولكن هذا هو الحل الوحيد اللي كاين. ديك اللقطه فاش غنحصلوا الحل الوحيد اللي عندي باش نخرج صحابي هو نحط خوتنا تحت الضغط، وعارفهم غيقبلوا، حيت غنقول لهم راه غنعطيكم كاع لي زانفو اللي عندي وغادي يخصوكم. وديك اللحظه فاش غندمر في هادو الهانتر خرجوا، ديك الساعه خويا دريس بوم القاعده كامله ما غيبقاش ليها اثر وتا انا معاه. وشنو باغي مني انا خاي عدنان؟ باغيك مورا ما طلع الفوق تعاون الهانتر وتاخدو ليا حقي من عند واحد خونا، وراه الهانتر غيعاود ليك كلشي، وتا البوس ديالنا غنوصيه ليك باش تاخد بلاصتي مورا ما نموت. علاش هادشي خاي عدنان؟ ما باغيش نواجه خويا في الاخر ادريس، ما باغيش نواجهو. عارفك دابا ما غتفهمش، ولكن فاش غيعاودوا ليك غتعذرني اخويا دريس، غتعذرني. دابا قول لي غتقدر دير هادشي اللي قلت ليك؟ شكون غير خاطرك السناب، وكان ليا الشرف نخدم مع واحد بحالك. انا فرحان حيت حليت لك عينيك وخليتك تشوف البلاصه اللي هي اصلك. ودابا تقدر تمشي اخويا دريس، تقدر تمشي ولا غادي يبان داك الضعف اللي شحال وانا مخبي عليك. انا غتكونوا فهمتوا باللي هاد العمليه بالنسبه ليا ماشي غير عمليه عاديه، حيت عيت ما نواجه داك البلان اللي كيدور في دماغي، وعيت ما نحاول نقنع راسي باللي في الاخر غنقدر نفضي ادم، ولكن لقيت باللي ما غاديش نقدر. لقيت باللي ما غاديش نقدر ندير بحالو وما غنقدرش نهز السلاح على دمي واخا هو قتل دمو. واللوجيك اللي خدام في هاد اللحظه هو ان الهانتر خاصو يكمل الطريق مورايا، وخاصو هو اللي يبين للدرب باللي عمر عدنان ما كان هو السبب في موت باه، وخاصو يوصل حتى لحسنه باللي عمر ولده ما فكر يأذي باه، وهادشي خاص عليه دليل. وهذا هو البلان اللي كنت باغي نطلب من السي عزيز، حيت كان قال باللي الا كنت باغي شي حاجه قبل من هاد العمليه نطلبها منه، والحاجه الوحيده اللي كنت باغي هي صوتي يوصل لعند حسنه وتعرف باللي ولدها عمر وفكر يأذي باه. وهنا خدمت البيسي وخدمت الكاميرا وبديت كنسجل في داكشي اللي خاصهم يوصلوه للوالده مورا ما نموت. فاش شعلت الكاميرا بقيت اكثر من 5 ديال الدقائق وانا غير ساهي وكنحاول نجمع غير ديك الهضره اللي خاصني نقول. والدموع اللي هاد السنين كامله ما نزلاتش، بدات كطيح فاش تفكرت وفاش طاحت حسنه قدام عيني. الوالده حسنه، فاش غتكوني كتفرجي في هادشي دابا غالبا غنكون مدفون حدا الوالد، والحاجه الوحيده اللي غيكون بقى فيا الحال على ودها هي ما قلتش لكم راه ولدكم رجع كيشوف في داك الوقت، وما عشتش معاكم داكشي اللي تحرمنا منه في كاع داك الوقت اللي دوزنا خايب.
بغيت نقول لك راه كاع دوك الليالي اللي كنتي كتباتي تبكي فيهم كنت كنسمعك، حيت انا ما كنتش كنعس الوالده، وكان قلبي كيبات يتقطع. وفاش وليت كنشوف قدرت نشوفك كان قلبي كيزيد يتقطع في كل ليله ما كنتش كنقدر نعنقك فيها، وما كنقدرش نشم ريحتك فيها. ما عرفت شنو وصلوا لك عليا، وشنو قالوا لك عليا، وشنو الكذوب اللي قالوا لك عليا. ولكن عمر ولدك عدنان ما فكر يأدي باه، وما عمر ولدك فكر يقتل باه، وما عمر ولدك صوت باه حيد من ودنه. بغيتك تعرفي باللي كذبوا عليك وكاع داكشي اللي قالوا لك ماشي بصح، وبغيتك تعرفي كون كنت تقدر نرجع الوقت اللور. الحاجه الوحيده اللي غنديرها هي نعنقك ونزير عليك الوالده، ولكن ماشي اي حاجه بغيناها كنوصلوا ليها. دابا كافياني نغمض عيني ونتفكرك ونتخيل راسي راني عنقتك، وهكا دوزت 3 سنين كامله وانا مصبر راسي غير بهاد اللقطه اللي كنتخيلها. وإلا ما تجمعناش هنا الوالده غنتجمعوا ليه الا غفر لي الله كاع داكشي اللي درت. فهادشي اللي قلتو لا حاولت ما نقولش لا راه ادم هو اللي قتل باه، حيت داكشي اللي فيها يكفى وما غتكونش قاده على شي صدمه اكثر من هذيك اللي عاشتها. والحاجه اللي بغيتكم تستافدوا منها في هاد البلان اللي داز هي استافدوا من والديكم قد ما قدرتوا، عطيوهم وقت، ريحوا معاهم، ضحكوا معاهم، حيت الوقت غادي والعمر كيدوز. وغيجي واحد النهار اللي غتولي باغي غير تسمع صوتهم وما غاديش تقدر، وغيجي نهار اخر غتولي باغي تحط اللي وراك واللي قدامك غير باش تشوفهم وما غاديش تقدر، حيت الوقت كيشد غير طريق القدام وما كيرجعش للورا الخوت. تخيلتي هادشي ياك؟ شديتك الخلعه. ايوا فاش تكمل هاد الوقت اللي بقى ليا معاك نوض ريح مع والديك، حيت كاين اللي غيسمع هاد اللقطه وغيدمعو عينيه، وانت بغيت نقول لك الصاد ترحم عليهم وصدق عليهم. انا صافي كان داكشي اللي باغي يطرا مورا ما نودع وصلت ليه. فاش كملت التسجيل دويت مع السي عزيز وصيفطتو ليه، وقلت ليه مورا ما نفذ العمليه اللي دوينا عليها بغا يدريس ولا انت اللي تكلفوا بهاد البلان. تا هو دموعو ما بغاوش يحبسوا فاش عرف شنو كنفكر ندير، ولكن هذا هو الحل اللوجيك اللي كاين. تسنيتو تعطاني الاوكي، اتفقت انا وياه على داكشي اللي غيطرا لداخل وموراها توادع معايا. وهنا وصلنا لدقيقه زيرو. الرموك كيخرج واش الطريق مع 3 ديال الفجر وكيوصل للقاعده مع 6 ديال الصباح. يعني حنا خاصنا الجوج نخرجوا باش نشدوا البلاصه اللي غنقضيو فيها الغرض. جماعه العشره اللي معايا في هادشي، اسحاق عطيتو الادريس اللي غيكون فيها البلان اللي قاديناه باش نهربوا، وقلت ليه يتحرك دابا يشد بلاصتو. فهد سولتو واش خوتنا اللي غيعاونونا شدوا بلايصهم، قال لي راهم شدوا البلايص العاليين اللي صيفطتي ليهم. لا انت سولتو واش مشى جاب البلان اللي غنديرو به التشويش من لادريس اللي صيفط السي عزيز. ولا انت راه النمره 10 ما تحتاج توصيها للحاجه 2 مرات، حيت كيدوز خدمته مغيزه ونقيه. حتى لهنا كان كلشي هو هداك. هزينا السلاحات اللي غيخصونا، لي بيستو، خناجر، ماطراك، جيلي كونتر القرطاس اللي اصلا ما نافع بوالو، حيت خوتنا كيطيحوا بالقرطاس اللي كيجي بين العينين. وفي هذا الوقت كان جا وقت اخر كلمه خاصني نقولها للدراري، حيت ما غاديش نقدروا ندويو من بعد. فهد انت اخويا عمرني شفت شي واحد بحالك، واحد اللي قادر يموت على ود القضيه ديالو. كان ليا الشرف نخدم معك، وكان ليا الشرف يكون ولد بحالك خدام معايا. وقد ما طوال الوقت اخاي فهد، هاد البلاد غادا ترجع لولادها، حيت كاين بزاف ديال فهد، وتا من هنا لقدام غادي يكون بزاف ديال فهد. ومورا ما يسالي هادشي وإلا بقينا حيين غتلقى واحد لادريس في الدار الاولى اللي كنا ساكنين فيها. سير لا وغتلقى شي حاجه غادا تعجبك. ابراهيم مالك اصاحبي حاس فيك شادك البكيه؟ اجي عنق خوك، راه ماشي اول ميسيون فيها الريسك غادي ندوزها انا وياك، وبغيتك تعرف باللي انت خويا اللي ما ولداتوش ليا حسنه. خويا انت ابراهيم عنق خوك راه ما تعرف تكون هذه اخر مره نتعنقوا فيها. عنق خوك ونتلاقاو لهيه في البرمه المخيره اللي غادي يعزلوا لينا. ابراهيم بقى غير كيشوف وجا عنقني وقال لي ما تعرف الاقدار شنو مخبي اخويا عدنان، ماشي كاع داكشي اللي كنبغيو هو اللي كيطرا، وراه هاد الهضره انت اللي كتقولها. صافي انا كان خاص هاد الحنان يحبس، حيت ما خاص حتى واحد فينا يبين الضعف ديالو، حيت ماشي وقت الضعف هذا. خرجنا ب3 ركبنا في الحديده ديالنا، لا انت في هاد القدام وانا اللور راسي على الزاج وبالي كامل مع البلان ديال الرموك، حيت الا وقع فيه شي غلط هادشي غيسالي قبل ما يبدا. بقينا شادين طريقنا وكل واحد فاش كيفكر، وهكا الدنيا دايره، كل واحد همه وتا واحد مهاني. انا بقيت سايف هادشي اللي جاي باش ننسي الوقت، وديك الساعه ونص اللي عندنا ديال الطريق دوز بالخف. وفاش وقفنا ما حسيت بوالو تفيقني لها انت وقال لي فيق مالك ساهي،
راه ماشي نهارك الاخر هذا. بديت كنضحك في خاطري حيت راه نيت هذا هو نهاري الاخر. درت يدي على كتفو قلت ليه نزل نزل. فاش هبطنا قلت لفادي عطي الاوردر للقناصه باش يلوحوا لنا اشاره راهم واجدين، وموراها شالو طفاو 3 ديال البيلات ديال كل قناص من هذوك 3 اللي غيفضيو خوتنا، وكل واحد عزلت ليه بلاصتو بالحساب باش يقدر يخدم على خاطرو. شفت في المكانه لقيت باقا ساعات غيوصل الرموك هنا. الهانتا لقات لي بارامتر لاباراي ديال التشويش وخلاها في اللور ديال الحديده عندنا، وحنا بقينا كنتسناو تبقات 15 دقيقه لخوتنا باش يوصلوا. عاد نزلنا باش نشدو بلايصنا. كما فايت قلت لكم الحرب ماشي ديما كيربح هذاك اللي صحيح، بعض المرات كيربح هذاك اللي ذكي واللي كيقدر يعرف كيفاش يخدم باللي كان. حتى دوك الحوايج الخايبين واللي منهم الغدر. تقدر تقول لي ما بلانش انك تقدر هاد خوتنا وتحارب معاهم راجل فاس فاس، ولكن هاد خوتنا بالضبط اي حاجه خايبه حلال عليك تخدم بها معاهم، وكون مأكد الا جات الفرصه باش يغدروك ظهرك يقسموه ليك. وابار هادشي كامل الحرب واحد اللعبه اللي دايز لك فيها تخدم باي حاجه بغيتي، المهم هو تخرج منها حي. وهادشي هو اللي طبقته فاش دخلت هاد القناصه اللي شادين بلايصهم دابا. من بعيد بدينا كنقشعوا الضوء ديال الرموك جاي، وبقينا كنتسناو خوتنا يوصلوا لهداك البوان اللي غيمشي ليهم فيها السينيال لهداك السيستيم ديال السيكوريتي اللي كاين في الرموك، حيت تما غيوقفوا وغيبدا الفيلم ديالنا. حنا شادين بلايص اللي ما يقدروش يقشعونا منهم، حيت في اللوجيك ما غتقدرش تهاجم شي حاجه اللي ما كتشوفهاش، وهذا هو البوان اللي لعبنا عليه. صافي الرموك بدا كيقرب دقه دقه توصل لديك البوان اللي قلت لكم. هنا خوتنا وقفوا وبدات عندنا حنا ديك ال5 ديال الدقائق باش نقضيو الغرض. فدوز ميساج للقناص الاول ومع هاد الصوت طاح الشيفور اللي كان صايق. وهنا كيبان القناص الحريفي، حيت خاص الرموك ما تقاس فيه حتى حاجه. وهاد خونا طيح الشيفور من ديك 25 سنتيم ديال الزاج اللي محلوله. فهاد الحاله وكما قال دريس خونا اللي كيكون مريح اللور فين كتكون السلعه هو اللي كيهبط باش يامن ويعرف فاش طاري. وهنا القناص الثاني اللي كانت البوزيسيون اللي عطيته مقابله مع هاد خونا وما كانش محتاج اشاره، مع قشع الباب الوراني ديال الرموك تحل مع تسمع الثاني هاد الصوت، وخونا غيكون طاح في بلاصتو. في هاد الوقت غيكون بقى لينا واحد وهو اللي غادي نمارسو عليه التعذيب النفسي. وفي هاد اللحظه نيت كان جا الوقت اللي خاص نبانو فيه. خرجنا من البلايص اللي كنا شادينهم وقفنا اونفاس مع خونا اللي بقى حي، حتى هو شافنا ونزل باش على الاقل يقدر يفضي واحد فينا، حيت ما بقى عنده حتى حل اخر. السيستم اللي معول عليه باش يعاونو طيح، صحابو ماتوا بوحدو اونفاس 3 اللي حاقدين على دم اليهود لاقصى درجه. خونا حل الباب ونزل وخدا الباب كوفر باش ما نقدروش زعما نوصلوا لي قرطاسنا، ونسى بلي لي بوزيسيون اللي عطيت القناصه ديالي محطوطين بالعبار باش ما يتزقل حتى واحد فيهم. ما طلقتش انا قرطاسه مع القناص الاخر فهم الاشاره ديالو وطلق 2 قرطاسات، ولكن ماشي باش يقتلوا خونا لا، ولكن باش يحشوا ليه رجلين. فهاد ضرورة الرموك وخلى لي قرطاسه في الايد اللي شاد بها السلاح ديالو. وهنا خونا ولا فريسه ساهله راكع على رجليه وبلا سلاح وكيتسنى الموت اللي مسيفه في وجهنا حنا ب3. وصلت عنده انا الاول شديت ليه من راسو رجعته اللور وبديت كنشوف ليه في عيني، وكان خاص ضروري ندوق قبل ما نفضيوه. طال الوقت ولا قصار غيجي واحد النهار اللي كاملين غادي تراكعوا فيه قدامنا كما راكع انت دابا قدامي. قد ما تسنينا وقد ما بعد داك النهار غيوصل وهاد الارض غترجع لينا وغترجع لهم والها. بغيتك ما يبقاش فيك الحال، وقول لعشرانك ملي تلاقى معاهم ليه باللي قريب غيوصل فوج اخر منكم لجهنم. دابا السيهود كنت باغي نزيد معاك الهضره ولكن سالات ساعتك، والكونتور ديالك غيوقف هنا وغيكون الفينال ديالك على ايد واحد من ولاد هاد البلاد. فهد اجي طيح هاد خونا وبرد شويه من ديك العافيه اللي شاعله عندك. انا تحركت انا والهانتر وخليت فهد يدير السلاح على راس خونا، وموراها الصوت اللي تسمع راه باين. ومع هاد الصوت كنا رسميا خدينا هاد الرموك من عند خوتنا بالغدر ديالنا اللي درنا ليهم، وشويه من دوك الفعيل ديال اليهود اللي هما ديالهم نيت، حيت ما كانش حل اخر باش تنجح هاد الميسيون من غير تضربهم وتهرسهم من الظهر وتخدم بالطريقه اللي كيخدموا بها هما. وكما قلتها وعاودتها وغادي نعاود نقولها، الحرب ماشي ديما كيربحها الصحيح، وراه يمكن وصلكم الميساج. داكشي اللي جا من بعد هو نخبيو الاثار ديال هاد المقزاره اللي درنا. حيدنا الاثار ديال دمهم المسخ من الرموك بالبرودويات اللي كنا جايبين معنا،
لا انت خدا التيكيات اللي فيهم سميات خوتنا ودرناهم في اللبسات اللي لابسين حنا وهزينا حتى لي كارت ديالهم حيت هما باش غنبقاو ندخلو ونخرجو فاش نوصلو. لا انت رفاد هما اللي تكلفوا بهاد التخربيق اللي بقى. وفاش دفنا خوتنا وكملنا ونقينا داكشي 100%، طلعت انا الاول للرموك وخديت اللعيبه اللي غنكونطرولي بها البوم بلا ما يشوفني تا واحد. مورا ديماريت وتسنيت لها انت تركب وفات تشد بلاصتو اللور عاد تحركت. طريقنا كملات في السكوت حيت تا واحد ما قادر يدوي وبالنا كامل مع داكشي اللي جاي. دقه دقه بدينا كنقربوا للبلاصه اللي عليها اللعب كامل. كان طالع علينا البوزيسيون ديالنا في ليكرو وبقينا كنشوفوا داك الرقم غادي وكينقص 1000 متر 700 300 100 حتى في الاخر لقيت راسي قدام الباب ديال البلان اللي اعوام وانا كنخطط ليه. في الدخله قشات داك خونا اللي كيفتش الرموكات قبل ما يدخلوا، هز ليا ايدو باش نوقف. هنا كان خاص نتبت حيت اقل غلط مني هادشي غيسالي قبل ما يبدا. وقفت الرموك وخونا قال لي نزل عندي.